رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. عما يتساءلون. عما يتساءلون. عما يتساءلون. عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. बहुत को मोटा करें. ألم نجعل الأرض مهادا. ألم نجعل الأرض مهادا. والجبال أوتادا. والجبال أوتادا. وخلقناكم أزواجا. وخلقناكم أزواجا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا. وجعلنا النهار معاشا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وبنينا فوقكم
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا सुने और एक आवाज में पढ़े وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا
مرصادا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا देखिए वाव के नीचे जो जेर है उसको और फा के साथ जो अलिफ है इसको सही तरह अदा करें जज़ाअ विफ़ाक़ा إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل لام पर जो ज़बर उसको ज़्यादा लंबा नहीं कहना चाहिए وكل شيء أحصيناه كتابا حا को वाज़ेह करें وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم
نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا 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 ولا كذابا ज़ाल को नरमी से अदा करें جزاء من ربك عطاء حسابا मीम के जो जेर है उसको वाज़े करें जज़ाअ मिन रब्बिक अताअन हिसाबा رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن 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 لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا नून पर झटका नहीं दें لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا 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 لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا وقال صوابا وقال صوابا وقال صوابا وقال صوابا خاص को सही तरह अदा करें وقال صوابا وقال صوابا وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق लाम पे झटका दिए बगैर ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه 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 ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا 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 ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق लाम पर झटका नहीं दे ذلك اليوم الحق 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 हाँ को सही तरह अदा करें ذلك
फिर से ذلك اليوم الحق लाम पे झटका दिए बगैर ذلك اليوم الحق इसकी आपने 10 मरतबा प्रैक्टिस करनी है बाद में। आगे पढ़े। فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا आगे पढ़े। إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا